Yes, you be yet on the bolso. So you're going to be with the person. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه وعن المثيل وعن النذير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا عند ربنا محمدا رسول الله، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك سيد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه الأحيار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والجزاء. ثم أما بعد، تدمنا وني دي متصوبو، تدمنا وني ومتفبلا الخير كم تنفرا ندمنا وبلغ التتي زعبي كم تنشرا ناو قلت كتشلي تسور ندمنا والتفبر لما بندو أشفن من التبرا بندو تنقل ستبرا بندو ينسي إن يسزر فبرغو صوبار كم ندمنا وتمالا فيه لبنا ونعنز الشباب نبي يقبل برغما دي تعبقل إيماني لبنا وتعبقل توحيدي بكيمة دانتون القيامة تنتي آدم أبنى النسوع بنشان المسلسي كبني مكونة داو بني ما بن بمسوني تدمنا وصمنا مبكيه بلبوني لبنا ويلقم ببلما تبا داو فما حسك بلماني داو فما ماسم بلماني كيم الزابا فاسون المسلسي تدمنا وجعل يلقم بفضيا تبا تيبا تدال فجما أفاجر ناوچلو تالي داوسو نمباو ناوچا تدادو أباو لما ناوچكو بلما يرى الجنة بالا زعيري وبعو بندلين وبي بندلين ناوسو بزانا محكزا بنو ورحمة الماني تبا تدال فا آج عمر يعني لو بي بندلين وبعو بندلين ناوچل بتايا لما ناوسو بنمباو ناوچا كريلا بفوديا تبا تدالفا زامر لما آدم لو بعض بندلين وبي بندلين لما ناوچ البتايا ناوچ بنمبو ناوچ كريلا بفويا لما ناوچ عبدو شيمان يلا الجنة بهلا ناوچ مبدوشي بيشي الجنة بوني تدالفا كما تبا حاج عيسى بلو نافش بلزا دا باي تشور لما ناوچ البتايا ناوچ بنمبو لما ناوچ بنمبو تنونا تعتر على جامر موشي كانوا تعتر على جمان دون لبنا وجل بتايا ناوزن بنمبو ناوزن شكر يلا بفوديا للكت الهدر دعاء انتري على جابنا تامني كانوا دعاء انتري كل سنة لو دعاء تنبالا سني ناوتن بالا فيه لبنا وطعم البركة بيفيني لبنا وطعم في بنمبرني ناو كل بيا في يتبع كتلانو لا تعتر بالا سنة وبيع ومن لا القول زنقتما كل لبنا وقلتو تبسا كان وضع البركة لبنا وشكو بيا الكوشف ماني ناو قلبو نيتلتو لبنا ونم للتتي تسونا تعتر نيا نامل وقلبو عرزانا وتنبالا فيه ناو طعم البركة بيا فيني لبنا وطعم البركة بيا فيني داو طعم البركة بيفيني كانوا لا دعاء انتري يوم فرق الامن وقرب عرزا نيوم يقوم الامن وقرب عرزا كانوا لا دعاء انتري يبن بللنا
min wa parbo razana wa tambala fi de bana wa san bana mbo da wa kama albarka bin bana ma buni la rakat lanu da du'a anti hajj jaliya ajamatu de bana wa tambala fi da wa kama albarka bin yafiyani de bana wa yamba sanfelle na wannan albarkan nan da bil gumale kuma biyayi chandra enterprise Mr. Kamil wamini sankin fus tusurun da bana wutin bala fi ben yi da arziki shari na wullar sandin gama na taba ben bani ma da manim na biyu yafiye ne da bana wupa ma albarka ben yafiye ne chandra enterprise wa balo ma babe yinwo sankin fus wa balo ma babe karga abu amir lashi na wuyo shin baka yi ba san velle da wupa ma albarka ben yafiye funi ba da biyu ma na wuyar gama taba da bana wukul baka ce din yanyan ba te nora do atete mabia sokam da mi wa amir tola shishe wo banu kulin yele te mabinda bala kan do banna wuri te bo wa so hal na ma ba dalla shibsma da yami te forma ne te yilda lambel mr muhammad ko maraki ka to shaka labna ne biawo ka ba de ku yilma ka ta bujjal na yi ko zan laurutuma no to so fa ka biyan no operation ko gwamnan sun wa addu'a ka na wunce ka operation man no zai yalanga mabe musulun da ma ka tola wun tikke balle ko to so fa man na da shi fene ni fa na wo shi mu ne ta ma da sabi suni ka to so fa ma bala malage to so fa ma wun bin min tola kiya hal ti bakiya da ba na wo so bazanan bawo da hausa bana mbawo ami tola ndubana wuchulo tali otuso pama ndubana wuchulo tali da wucha ta da pama da saka no da barkan ndubana wusan ba mi wora mapuni da hausa bana mbawo ndubana hausa bana mbawo da hausa bana mbawo tallam alquran puni insha Allah adasha min bini بعد ساعة سهلي نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سبحانه وتعالى القرآن محمد ما بين مسلم تيرو كمزاز مسلم كي دساشل كمزاسا كاسوما بلغرا سوما بلغرا مكتون تبتا نعلم دمنا ويا لتيبو أفلم يليا نشور دارا نسلم دارا نسلم فلا دارا دادم نبلا يدعي ويشكم دار ما نفوي نسلم بلا يدعي كمفور لي للن يدادم ستر يدعي كمفور لي وانبقى ما ويبال مني أما شود يدعي كنكتو بالي بمولي بارشهي دم بارشهي يندمنا ويلتيبو بل لي القرآن كرمو دم بارشهكم دادما قربو عير بزهندا دي زهم بملب شعبي الشونيلي للك شو زهندا شومي زهم نعلم دمنا ويلتيبو يلتويه لي دزهم بين مسلمة بين سلبيا
ya kibuga ka boblo sone da dam ya kibuga won baki ka ko na bi to be wala bi ba wa shone boble mo de balgal suhi la yele da dam kam za sa mun bornin dumanna wala balgal suhi ka soma bu kura wa qawmu man ko jiyan yada dam ya fulin nara ka yada dam ni yam walan sham wayan mun wala halkartin yo ko ya fulin nai asuhi bu balgal kula balgal ya ma bi muslima bin sa'din balgal da dam suhi kaman ayon ya kana yalsham dalil dumanna wala tibo suratul hadid آية ينال ماذا قال خالقنا ألم يعن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبكم وكثير منهم فاسقون ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله أجوابنا الآن دمبو سحب كنا انت اندمنا وندب شبنتو يلمغلي نبزمنا ويرتيبون بلغ بشوري نبزمنا ويرتيبو بلغ بشوري وتناولي سحب كنا للا أجوابنا الآن سحب كنا ما بمسلم كالورتنا عندما وندب بنتنا ويلمغ الشوري ناوي رتيبون بلغ لي ناوي رتيب ذكر الله تبلغ لي كجك شهما كالبرغ الموت من دمنا ولي أفضل يليا نتا يبين من نابني وشب مليا يعيبل ويشو لبرلي دي يبع ويشو كان يبع وينبلمي كان دمنا وندب الموت يسيون تشو انباغو نبع لو كاين لتشو كبيرة نجم الفلي كوشي يوم تشو من كان القرآن أفضل مهمية يطاع وكان القرآن كان دمنا وندب الموت بقول ما يشفون ما يشفون وتحصل لنا دلدوني كبيرة فوق آية ألم يأن للذين تخشع قلوبهم لذكر الله فيما كان لا آية كان يوم تبلي وكان سنقول ما شو كان أبوه شهيد بيوانا بساشلي وبسام بلا وشين دمنا وطون النموش الوندنمو كمل يا امبانا بابار شلو كان قرنا وطيني كان دمنا ومباباقو دمبو سحب كنا من دمنا وندم شبنتو يلمغلي بزانا ويرتيبو امبرق بشهي من نسحك لك تعشل سنبني نيرا دندل ماكو تشسو تشنت من الوحلا مرباقا دينو افنم بوصيا كالي لنا وية عيرا كمن تير وبريكنا يدنيا ناون بشبع القرآن الكرم بلا ذلك كان بنا وبهرنا بل ناون بابا بمرمي العالم يعني للذين آمنوا بنتنا ويرما لكن بنا ويرما ما بي مسلمي شكاسو بلغي بنا ويرتيبو سلم بلغا سومو كيل ولدياغا وما نزل من الحق نلبنا ونسسي من الشر ولا دنيا القرآن شكد ما بلغا شهيد القرآن يبلغ الانسان شهيد بالله يبلغ شهيد كان
أو أن يملدفوني أيضا لجهنم يتعذبهم أو يملدفوني أيضا لجيل من كين بندا ننكرم بالك ناوم بابا أو يملدفوني أيضا لجنبوشنا بندا كرك ناوشب نمبو أو يملدفوني لا لتاتم بلا دسو لا لتاتم ديما بلغنا دم سوي بولي الله يبلغو سويها وما نزل من الحق كي الولد ياغا ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل دسو نما ملكا بتملكا تبكى من نمو سبع بني بلنا تبالي تاتنا بني أهل الكتاب ما يهود من نصارى تبكى بنا وبكى بنا فطال عليهم الأمد لمنا هنا تملا بدان ما نياغا لمنا هنا باغا نبغو كمن النبي عيسى وانضاغوا تسوسا فطال عليهم الامد كزامن وعلم زامن وعلم كان نبنى كمانا فبتقطع بالكافرين ما نيو تستمر ثم تستمر والمليه كذا شهور ان كدفوني ناون تلبك من بنا لما نسم شعور فقست قلوبهم كم شكر كوي دادم ونالك من شكو دل نطور تعمد من أولية الجوى شهور شكا كويا دادم ونالك من شكو كم نتوكر من دمان أولية توكا من بابو شو ما كويا شو مي كوي يلن يمي سلمى مسلم بطلوا بشكو شكون تالي جهنم النمالي دادم شو يكوي سيا جهنم النتليو لنسو كان دبنا أول البوع الشري كان لنبوع ما دم بتنشر بتلشوري تتلشوري التي تطلع على الأفئدة لنبوع ما دم تبيا أساس شو كربورا شو لا كرجلا تسلي شكون تالي نعم أنا ولي لا القرآن كوني أي نسلا أي برناهم يمسل من أبو بعد دين يعصم طيب شو كشي قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وكم ساسا ينشر كشي كبر شو ما من دمنا ويلتيبو لأن ما نوت تلقي يقول يتلقى مستوى يتعلم وقد خاب من دساها ومن دون شهما من تالي زندار الزمسم تلي وان الخسارة وقهلوا دنك زنبوسي فقست قلوبهم بل نقوم على المسمى شو كم شور كودي كان بنا الولد وكثير منهم فاسقون وكثير منهم نقول من دار شوي فاسقون بينا من دار يكجن بنا وندلو دادمي هو من كجنا وندلو شونا دايا شونا مي داي عندما وندبلي سبحان الله شيء عندما وني دزوم بمشوي لما تشورو شورو شكم مو مرتلقا شورو يلكم دلن يبدر يلا دادم كن نزلا نعلى شوما ينبالي دادم كن دم على شوما دادم كن كشون على شوما دادم كن تنتم بحكم على الشهوة شاشونا دزو شكنت بيملا نيما شهي كنتو يمشوما أيضا نشوما دكوزنتا في يلنغا على بذكر الله آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله نعم ألا بذكر الله تطمئن القلوب هم يا أيها يلنغا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا نمشبتنا ويا المغلب وتطمئن قلوبهم بذكر الله نبي ربا مرشوتو بنشور وقلت يا نناوي لتيبو ناوي لتيبو يشك شهدو بيني ناوي لتيبو أيا
بنتير ناوي يلا بلا يعللا نبنا ودا بنتير ناوي يلا بلا يعللا حديث القدس سلية كانت يوم يلا والله ما شكم يلا هل جماعة من بين يلا ولن بين يلا تنبنا تطعمي دنيا الساعة الله أكبر ولا كاتي يلا ماسم شيء يسلمه جماعة يلا كلا يلا يلا أي زمان لما آدم ناوتلو تالي أي أفاجوا ناوتلو تالي لبنا ويلا بنيبا كابي بيلو كونيا president كايرو vice مبنا وتنبي ماي تنبي ماي أمي تحلي نيا يلا سلمه تلندير باو على وتن ماي نحن بنا هم يسوع دبنا نمبون على دبنا ما نبون نبون يناولي دبنا هم يكاد دبنا نبون معي على دبنا ما نجك من ببرنون بمالي إن العباد إذا أطاعوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرأفة والرحمة وإن العباد إذا عصوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالنقمة والسخط فساموهم سوء العذاب فلا تشغلوا أنفسكم بالدعاء على ملوككم ولكن اشغلوا أنفسكم بذكري والتقرب إلي أكفكم ملوككم. والله دموعي انت تسردوا دي بدنا تكون يسردوا يا ما عيدي نروان بليون دكو ساعة نعلى كلنا ونو يسلم كثيرا ونبوشل أيوني بردم يولا أبي أن يسردوا نعلى تيرا يتوصلوا إن العباد يجمنا وندبا إذا أطاعوني بيتفل منا وزلقنا بوضا وكبتي موما وكبتي موما وكبنو إن العباد إذا أطاعوني اندبا يتفل منا وني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرأفة والرحمة بننما بتنبن صلما من ناو يزليا أن ملقبصه لك بصربا نموه الله أكبر بيك بابو كم قال لك بابو ما يلا بيا دم صلما بنت المناصرين ملقلنا المناصرين بيا يمي سماك ويبقى لك المنصر كتبا الله أكبر أنا رجع هذا الكتب بيز البرلمنت نبقى من لايز بيل نبقى من واتر بيل نبقى من بيترو سلما دي بنتولنا وجه يلقى سو ndumana o cham ka bishima puni babiya yom ya ko zamsama nambo annam bisuna ka biya yo format den pam tundana tuye pam tubbo mil kashilina ka ban jatam kam da bahara gwamnati kan mun kana nan yele bala dare mu ya no bitin na o so biya o ko sallame abukata manda tashali ta'atullah na wulka batoli na wuka bi dole libana wunda ba sashen yalda yimi na wunda ga andrega ben ka tubulu ahmad ibn tulun ka wumbalama afata talba ya ahmad ibn banan abu al-hasan ka ahmad ibn tulun wa wanda yana ko shuku yayi ko shuku ka dabamanin bi du'i ka misuna yayi kan dumanna wunda كسلما زال عنا انتباق احمد بن فنان ابو الحسن ايلو ان الحاكم قد ظلمنا تنبن شغلنا وتفوس عليه شيء ورسل نمبعو يا مامي يفهم تبلع متن بارشم قربابك دنكي برا بيرو تبر من نازم تقبتو نشان تيرو يطعقو زت نمبعو ويربع ينندي برنا ونزوي نمبو عدنا نقربا مو بتوصل نمبو تم كل يندمنا ونمبو على تطول ناوني كي يا نزل يكل اما في يمرا لم يرى انتبه ملغي منا وشوشوني انتبه ملغو كم ملغانا ونطو يشلي ناون ملغنا نما شوري نمبو يسوع افنبا يلما نجي سنبلا لماذا ورجال لما حديث الكرسي من ناوي دبا يتدولما ننما تنبنسو نما من ناوي يبقى
بنن ما شهري كرينا وبزغو بيا باشم كباب ما يربي ميسو ما منو بيك بنولي بسا تيدلو الله أكبر تيدلو وإن العباد إذا عصوني يمنا وندبا بيت لا كرنت يعني بيت كي يكتشما زنابلنا هل نورمون دنن هل نورموني دنن دايما مرا كم نرجع نوري ككلنا بندم كبرنا يا بندمنا يا نتها يوم عن مرة بدنا بلا كبرنا ندم بلونا ينتبه سو الله أكبر دم يتبنيرا زنا نندم إن العباد إذا أصرني يمنا وندبا بيتكلم تعلني ولك ينبا حولت قلوب ملوكهم عليهم بالسخط والنكبة ينرجل بنن سوري كالقوب سخو يتوي بانو بكو كم نعوذ دني فهمي بم يفهمي الناس بيل يفهمي وتبيل يفهمي تكبيرا يلا تنجن الفرا ويجعل يسوع سوما نكون نار نبني فنار تزايل يوم البانا والكسور نار يبغى أن ما شرب تزور كان يضربني نمبو الله أكبر أما تينولي تنبني ما بيتون ما يجعل فيما كتبي بندريا كتبي يجعل فيما وصاة تحارب وصاة تكرب تقول تكربا جنبون من جنبلو الله أكبر بندر كتبنا يمالي تليات الأربعة والكتبيا بموما تمتري كوالا مرادي كوترنا وتالك بكرا إن العباد إذا عصوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالسخط والنكمة ومناولي فساموهم سوء العذاب وإلا لسهما من نولي كم كبترك بتبلك الكبا ميسم كم بنيالي هي كم كبترك بتبلي ميسم كم بنيالي وعلى كم بنيالي فتلا كم بنيالي سبحان الله يا يما بمسلمي من ناوي النمبلا كيا لما يتنيا كتنبنا ما كميسمن كوهلن لغرب بلا وعلى يتنيا فلا تشغلوا انفسكم بالدعاء على ملوككم ملك تزاي سهزا انشراد عباريتو نمسو انشراد عبارنا نمسو تنبن سلاما ناونرو فايس ما ناونرو انت ما ناونرو ناونرو النملا اي بي ناو زي يلنا ناو ينسبع سو كبنا الله أكبر كبنا ترمو ولا يكون ترمي دي كان فاني شلي ددوشي فلا تشغلوا انفسكم بالدعاء على ملوككم ولكن اشغلوا انفسكم بذكري نريد قال ليا زمي يسازا انت من ناو يلا والتقرب الي كبر المرض من ناوني يتمنى لا اكفيكم ملوككم من ناو نسعيك جننما الله أكبر ميا ساكن سونياريا ميا ساكن سوبولي يولي ميا ساكن بنزولا سوكو دي جانيسي ناول يلما اما يلمي يلما ايتون كو يمو ددوشي سوبيا سونياوني سوبيا مالو سوهي بندرك بيلا يمالي دسون ما بمسلم با nduma na won yala tebu alkhair karabi ratuni surungo شيت البلد سهرما آية مثالية لقم سورة البقرة كان يندم أنه نبوس الشوف وما دم شمس بنت التبي ولا كان دم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة نعم فهي كالحجارة أو أشد قسوة نعم وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. عندما أنا رب فرقا دنبل يا مسلم نعمل سكون تلي فمسلم حل يلي
مسلم بتنا وسوكوي لبنا وتر لا بلي بني إسرائيل بشر الله كوبا ترجشم يتعرض لكم يلا تباني من ثم قست قلوبكم من بعد ذلك وما ياك تسوكوي تقول الله باترجا ما ياك لك يسوكوي نعم فهي كالحجارة نبدا كويا كوغلي راكوم كمان كوغلي نعم أو أشد قسوة بيدن كم كوغلي با دكوبو سكون تلبا نبدا وندا بسورن كوي انت باسما بل زمان وندا وندا بسورن كوشا دي بسوكون بولé jeka bonna disonye vele lerezo di basukum bolé ka bonna nduma na wunda ba dotte mal ba ka do ya kanye malala fi bozugo bozugo di basukum tale wala ka ya tadir ba na fa bal kala kuma pa ya ha bolé tale ba bi musulmi do so to de banda wunda ka suru ku de nyanga nika ku ba ngalla kule na ma nur ku gar kule ba كبرنا وبرس كولي كوسل جاني سبحان الله لما وزمت نمبو ناوجع تصور ما بلغي ايا يلا كوسل ما بي مسلم كان ناوند بيم سو كويدين ندي نسبو نعم وإن منها لما يتفجر منه الأنهار نكو على فون سلبم إنه مبام Donc on va de deux temps pas. Il faut que mon gars, de deux temps donc pour le famille là, ils ont une qui le caserne là, il paraît que pas celle là, ouais. Ay no ma ay pile no ka na tabe ko ta na ba ka yor no tabe na de porto mama suo Abdou Shakur, tu as qu'à choisir ma caractère pour contrôler le banque, non?
wuce sai ka bulu man yin kwana tan dute wai da baba ma ba da ruwa karzan fati burmo su fadin na amma mai ba wa yan ba wanda aka alhaji ne yendin wa ka jabi ya fa ba afajura o yene afajura nya mo afajura da bo wa oh بسم الله دوتو ما بي مسلمي بكرو تكو سركوي مسلم تنا من سهم محلي بين سامي بيتا سهم محل ما نعلى دبنا ويا لتيبو القران كرم بيرني ناوي يسوع ما تهبنا بيركوني دوتو كان دبنا ويا لا بني اسرائيل يدعى كبسور كوجي دم ولا يانغا كسوكون دلنا ولا كولي هكذا وتيلا لا شربا نبسور ما كوجا كوا ندو بكوا شربني وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار لا توجه كوسما قال لكم أنا عندنا وانت بيمكن كوسو كقول بنا يرفوننا كقول بنا يرمي كقول بنا بلغي كقول بنا توي ينتفوني فشلي عندنا وانت بيم دبحرا وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء أنت وجهك أشلي كان دمنا وانت بيم بالا علي كرتا بوبوي كقول زففوني لا وانت بيم أما كم نمدمنا ويفعى انتركوها انتدادما كذا مشاركني من تاريخ شلي أنا صلى الله عليه وسلم من صاد سكنا معلي كصادمات يلا النبي صلى الله عليه وسلم كل يرملو كم يأتي على محمد كان نبي يروكوت التجاب نوجم في يقفل ما نم محمد يلا نوتوكم كل كصادمات ولا شبو وكانت يقول ما النبي صلى الله عليه وسلم نية لنا تبقم كينو وبركو أي صادماء النبي محمد ما بيا وهم ميلا ونسي وميلا فوق والمنوم مرمنا ويلا نقول ما ذاكنا كان كقول ما سن كقول ما يرو نسل دكني تندان سلم تمنى ونسس آينا يلقو أمن نسلم سي جهنم دفوري ومدن بالنساء من كوه كرسا يدن اللي ينتمي فجيلا كان دي كان دويما فجيلا كان دي دزون دبدا ونتمو سمن دبدا ونكوبيش كان بحل لكو عمال في حمكي ياما جهنم كقول صرفو الجلي كان يسلمون صرفو دوتكي كبنود وازو اللي بوجي شيء بدل بوني كل مرة دلو كتبنا ولا نكون سابيني أنا نجمع كتبنا وانت بيبكي لكو على علي كرتة بوابي كقول صدفوني نعم وإن منها لما يهبط من خشية الله نعم توجه كوسما كربصة يسوع كان دمنا وانت بيمتل لنا على كريسو الناس واللثم بندنا كاكوسيا كقول يسوع سألنا كريانا بيتو السلي خشية الله ناون دبيه للومانا ناون دبيه نبي مسلمة بلغم يسرمو كان دمنا وانت بيم كربي يسرموني كان دمنا ويا لتيبو كربي يسرموني بلغم يسرما دادم يلا بونو سو بلغي حديث كان محمد يلا زمان يتكنا بيعوي تكنا كمان دم بيتشمو
وإن قست قلوبكم فلينوها باعتبار الموت ديتنا كسور مكوي يبقى من البلغ ينزل يكون تاع مبلغ كم بحمو يمينو سكوشي سؤالا زنجان هوايني زنجان بيعطيني كاببو دلنو كان كي شنكو دويا كاربما منسجي سؤالا كاتيارا كالبهن للي كلام ونتوباما بيعنا دسانتونيا مالي لينوها باعتبار الموت دم بغنيا لبنسلي دم بالغرسوني دسون دمانا ولا توجه كورلي كاكورنا بشر سمو كان دمانا وندا دم كورلما كان يسو سالونا أسنا وندا دم كان دمانا ويلا لما كان وما الله بغافل عما تعملون يتوتم زايتم الزا يلمنا وبدم ديلا يكون كان دمانا وليفاق وسمو يطول يركا يلي تولي يركا تملي دسل بيصعد دمانا ولي ينتم لبشا كم دمانا وميلمي ناو بتم دسل يلا دوم وبتم دا أتون تمسا دبصعد ناولي دخول نبي مسلم لما سكم صوت دمانا ونبي ويا ترجع زمان دمانا ويا لفيابو مرجع سرمو زمان دمانا ونبي مبرا سرموني كم تونو كم هوا يسون سون بايدو وا نبقى ديابو يقول توتعي والله ما به مسلمة زمان دمانا ونبي كفح بينا وتوتمسا كفح بيو وتوتمسا دمانا ونبا دمسا شا دمسا دا دمانا لا يدا دم سوما نا ونبا دا دم سوهنكم كما تيوان دمانا ويلا لما سورة الزمر آية بسريني كتسنة فلسيما كتولت بل نعم ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه نعم فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها نعم مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم لذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد فمن شرح الله صدره للإسلام نبو صدر أنا أولي يلقى وصرمو النيلي كان يلا مسلم سكان تنادى وزن يلقى صبلا كمان ربو يلقى يدعى بلا إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح حسب ما يكسرماني أي يوم كسرماني يلقي كسرماني كان يلا مسلم سكان تنادى ومالنيرو دبا صرما نعم فهو على نور من ربه لن يرمى اندبنا ومم أسكي دكول كوبيما نعم فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله ويلنا زابا نمن انتبتا نلمو سبا شركوك جناو يلتيبو ويلنا زابا عذاب كل مرة اندبنا وندبل كم وشهو كوي كجناو يلتيبو فعذاب سعلنا نرى وزوك سورما يكوي توتم سنقول لي أفضل موسيا
ben shadin to so ko suhi labda yayi da da bi kun labdam kam kun lar yalla da ko suhi da da bi so lala ne da da bi so toli tibo wa ku je kam o tibo toli lama da ko suhi kan da bada wayala na wailu da azabanin tabaka inti susadun kuyi kakan da bada wayala tebo da wanda zan taɓa fone na'am ulaika fi dalalin mubin to da bada wanda bannan ba ban suru ku kakan da bada wayala tebo mo ne ba da borgam sirdi yi polo ne ba da borgam san ba ni ne borgam to ne borgam bada su kam dun kuyi kama tana to bada wuyala su ba lana da borgam sam da yi polo da wu bulje ka shale na'am الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها to da bada wuna ya tuma so mun sassayatu arjaliyatu as-sun da yi min tilka kitaban lidafin ya tilka al-qur'an درجة القرآن كرنا يرى القرآن الشريف يفعل من تبع كريفع كرمن من تبع نعم مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم كرنا لا يرى مثاني دي يفع بيه دي يفع لك الله دي كم سبع سور سلك الله يردو مثاني الذي لا يفع بيه لا يرى القرآن كي يبدو لك المنغا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم كقرآن ما جعلت منا وندب شبان شر منا وندب يم ساسل كم في وملي ساسل كم في كم للفرع بدن بنا الشهر نماما فابريتر بي فاسل دبنا وندب يم دبنا وندب يم لكن ندب كهندا دكتور نبي مسلم أيضا يكب كم القرآن ترى فسرك سنجمو كلام الشركان نبنا نيمتي هذا دلالة ندب ملا دومين أوي لما نقول دم شبان شرمنا وندبيم سأسأل كم وما يبقى بيك القرآن ترى أيام كم نبنا مو كرشاقي نبنا ما نبي مسلمين دبيم نبنا ماني فسأل دبنا وندبيم نعم ثم تلين جلودهم وقلوبهم لذكر الله القرآن ما كرم ياغا نمبر الشهر ياغا أين يبقى من نمبر وما نمبر وما بلغي كسر بلغي بسل للأوية إلى ذكر الله الأوية لتيابو ينبلغ لي لبدا أوية لتيابو لبدا أوية بيم دنيا بلغ سهربا كان ما بلغي كان ما بلغي أفكر بانجل ما فوني يلو ويليا نوبة أوراي تكرم القرآن بيسو يتكرم القرآن وين يلا علامة ونن بلا فوني نوبة لا توبا وننا وسنسوني وبلا توبا وبلا بيابو في الجبو الصلح مع الله وبلا مرق وننا وسنسوني داود نبقى عند زامة بمسلي وما بيتكرر القرآن تربع داوية لتيبو ينشك بسهولة لمن نبقى كاربيا لنا قلب آية ما ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله ناوي درسو قبل ما نكو حلبي ناوي درسو دنيا درسو زمانه دي فادبلي ودرسو ما نكو حلبي ذلك هدى الله ونولا يهدي به من يشاء كان دمنا ومال دلسر ومبرسو ناوي تفتح ومبرسو مالي نعم ومن يضلل الله فما له من هاد أيه المسلم دمنا ون
ناوي برقدرا بيولوجي باللبوجي وكم الله يدرسو فمن الدرسو تندن يلاتيلي كان أقول لي توفيق الهداية درسو كثري أما درسو ما ممنا إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء أكتو درس أم برسو داون درس الوم برسو داون تبادر سوم برماني نبي مسلمي يتعصر لي إذا قهديلا مرمدن دبنا وندبا درس سنة من الجنو درس ما نار ما فلما ينكل سما علي دبنا ونديا ومسلا على سلام دبنا ونديا كشهدو الكاليم ميدني أنا في سنة النميون دبنا ونديا أسر سنة عملي دبنا ونديا وما يجي تعبا سنة مرو ولا يليا no yali tijal genda ka yalla be sambar ko no soto ne duma da uda zaba na wudu to ga go tafsir kam ka Abdurrahman ibn Abu Bakr ko bayyana lana na shatu sodo no yirkuti table no tafsir zayindi jinn diya no na kula no so sambo tafsir zayin jirli ko yirkuti table na wusa nirdiya wana ko no so sambo أما لم يرمى عبد الرحمن معك نبي وتزقى عائشة يا عائشة أخوك هذا رجل صالح آيات صدوم وما نبوصون فلا أنا ممن يسمى نبوصون يوكو تنجحرا كمبنا ما بيبوصون لما داي فاقمو أنا محمد جيتو ديرمي دابنا قوما أنا بلا يرسلنا قوما نسرع أنتم بتوجرا كرنا لك تفر الصورة فاسأله نوكل كفرنا وسله يمون بولنا محمد ينزل السوق ذات يوم ليشتري قميصا يلبسه ومن يلي تحسنه أنا محمد وشيطان ومنبع نو تبدا سكتر الليغا وكل بتبقوا معه وما يرى ما الشبو أنا بجرب دالي زودين يمداني فعلا يمداني لا جرب تور بعض ما سوسي ناوي تملي يفهم بلا ناجر نور بسوسي عشي أقدم دليتون بتيرد ما فوني بل كنا دم بنوزي يلقى كمان ما نغبا بندي رسالة بنكو عن كرية عبد الله كمان نغبا واسو أنا زود كتب بوسي أنا من يشيدا للوت دليغا تاريخ مناساس الكم دم البلد نبوعي يودلي كيود تدعو ودن البلد أحجبه أنا محمد مصر خير البرية خير الورى ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى والشيطان لو تدليك كما الدرهم دبني درهم دبني تقول لإيد قانا سألك هذا بيشرع فوجد جارية واقفة تبكي كان نبي يتفعون بلا جنكنا وتصل الكهرة كان تبنى ونبقى عند الوطن قالوا ما يبكيك يا أمة الله يا يناهم بقع ولا بونكم سا ويلا نفس الله عليه وسلم النربن تم ننتدشي من الداني كتم درهم دلنهي كربره بقوا برا كان نرتم ودرهم دبنيش الوند ملشر ما يدرهم دبنهتو كما يسمى واشترى قميصا بدرهمين تدليغا درهم دبي توغا نيرنا كتشبيرو ورمل مناوت ما بوزا ليغا موتما كان بزمتو الله اكبر
nadir hama zinga da bani da bugu da bai ko zan da bai ma Allah da nan tilab da sitari haliga in yinna solle kanan dan yiro yayin nawon tumuwar balma ka sitara aku zan haliga mutuma ko zan to Allahu Akbar. dirham da banima karga to gombe ya fa ko na bayyana annabi rasul kanna dipon da so wanda ya ko ko da loran barga ko to dirham da banima la tazalu waqifatan tabki wa buka zai kubra فيسألها الرسول ألم تشتري الأشياء كأنه أبدا يهرما قالت لقد اشتريتها يا رسول الله يا إله تمنديا أنا مبوت لما الوقوف كبوزان لا بلا ولما البكاء وقوف لا بلا ويلا نبي ساس الغربان نربرق كم بود شيما يومي تمتم ويقول بكو شما بكورما بروا كم قال تهرما شكونا نيما بكو شما bako bara da Muhammadu sani da ku she wa mi sai sakatale ko ta 4 million ga na la bono sana kem yim tutum sanda da je ga den nar wa yara no office li bono le office di ko bana ko la ba ada Muhammadu sani na na garto da la so kem tutum sanda da je go anabo dai ko ti 4 million na ka la me yero ka saki be mal wula Allahu Akbar. عدم يرميا تربط علي نبوس الأصل سيري ورائي ولا تسيري أمامي خشية أن يعبث الهواء بثوبك كي يانغا نجنابين تولك بوحد تفسي كما نازل لك قالوا سلم بتو Allahu Akbar. بلايك لا تفاسو كرا بكم منا يقول مبهمو كان نبغني كل بردو دولي Allahu Akbar. كأنم قالوا قد أنم يانغا هل يلاني كأنم كانت تسمتم دلما لكن السلام عليكم ورحمة الله ومن أجل أنم نطع من ولم يلمان فلم يسمع ردا للسلام كأنم السلام عليكم ورحمة الله فلم يسمع ردا للسلام فكرر الرسول السلام كأنم لم نسلم هل متى صبروا بتمالكم باللبس وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته كان نبي البع كمنا لن تترسل دان دي يشنكنا ويهودا ما أتقبلن شفاعتي في تلك الخادمة فلا تدربنها يندي جنسان داني كببو يندي بيلا محمد wancaatu ku teegaasi won kunaawum wo yersale won yersale mo kam boɗɗaawum wallahi ma ra'aytu darahima a'zama barakatan min hadhihi ad-darahim ath-thamaniya a'taqa Allah biha amatan wa kasa biha faqirayn way malana mun ponaawone la shalla bi jannuni katumsa kamara la barka انتنا بعد درهم تبني شل جمو ولا درهم تبني بايا ناوزر المفاد قبه كان انتم زليين ندم باي سترا نصرت لك الله بيها نبي مسلم الله يلا لا انا محمد بلا بل دبس شرطين بينجر وما به مسلم والله شركة اللرقة مغا كابورة مغا كدبس ما ناي تكون كل تويا دغم تبقى وزرت نمبو زعلان سمو المولو ميرو مشالي ينسمو المولو ميرو مشالي شامي ينبشالي عبيد المنا دغما ملا شاد ملا ولي شامي ينبشالي مسيلي جمع ولا يدفع موصل دمجرني لا يفيد من يركوني كسرنا بلا كويس بهم كان توتاوزر دينو على دينا كوتوزر كي كم ولنا صحبا فما تجد تنبنا دويا ما تساوي ولي مسلم كل أنت اللي عايش كمو كل عطعمو ينبا دوسو مالا دبنا وندا بنيو فو بشي نبكو تما هندرسي زعم بلا نكو برجل بلا
man biya no 50-50 ni vote na ayi modon do banda wonda ba ni vote pishi shi wone na sok dokta ba hendra sidi kanyanya wula katiyan ba ni vote pishi ko zambala amma mormana fongo mormana karmu suratul fatiha subhanallah yirmi fatiha sashi mormana karle lanan tunan da wanda babban yin tumli wamma da wuzan fatiha ma laran zamta ba man kasa yone yanta ba karmel na koyi ne ba yi din da wannan yene ba yi da ambala karmu fatiha من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نزلك أبواب بهو يوم يطعم بأمي شير كوبغا أنا محمد يلا نعود يوسف يلا دكالي كذا كوبغا بلا أما نيجي نرباتا مو نيجي نربا نهي نيجي نربا نو نيجي نربا يوبو نيجي نربا يوبوي هل ميجي نتبع نيجي نربا ني نيجي نربا وي nye ne botia nye ne botin yene nye ne botia la yi nye ne botia la ta mo ba de ba nye ne botia la yi Allahu akbar bezamala karbo fatiha ma ne yiba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نعم مالك يوم الدين نعم إياك نعبد وإياك نستعين نعم اهدنا الصراط المستقيم نعم صراط الذين أنعمت عليهم نعم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Dubanda ufada setu mabi wani karango yinin suli kabir zashi dubanda ubanza yiba da banka dubanda wata sura ti yana yo koyin bala da ke dirba ta Allahu akbar dubanda wasan fatiha ma lara amma albubuka ta taba mutu ne shiri kan ce in sa san sallata ba aljanna bi hada kiyama dubanda wata ke dirba ta ai ba dai da yau nabi musallama Allahu akbar dike nirba yi ni ko pisa yi bala dike nirba yi subhanallah Allahu akbar dike nirba yi ngugan da bada ronda ba wala ya ba tira yi nirba yi ko kai kan na fa da du'a Allahu akbar dike nirbo yi ro dibai ko mo ko pisa ba abana nule ababa da bana abin ya ne ko kusuri yin bala Allahu akbar ana karbar da shi ne be oh ti bango ala zabla chama mamman bala oh bibli namale نايس تبارك بالورما الله اكبر الله اكبر الله اكبر لولا جاي يبيو داونا لو بابا باي لو دو باي لو دو باي جي o position awu be wo do position do ya haruna na wodi ma to so do ba da wo so tana bo usul ba wallahi isayo de da wo sana wo yo san fielle do ba da wo yo ma san fielle ati shahara do ba da wo na ti shahara da wo yo ma san fielle do ba da wo yo san fielle da wo de ma to so bo do ba da wo de ma to so bo to ga bi be silmin ta kai nan na du'atin ba mun kai la fanjaya kana du'atin masafu la fanjaya dawo shel betaya dawo shobba dan bo do ba dawo shel betaya dawo shobba dan bo ban saye da tana du'a ta bitimba do ba dawo shel betale dawo shobba dan bo lalaka tala shura du'a an tirtaba bihi ban shobka tuma wala tumlima ben yara ben yarba ta de ba na yi shokkan no sana ayyuba ba yara ufon ko manda kayyuba dure nahi kayyuba dure وقال يا يري المهم
bɛ zaɣ yino kam ni bɛ bɔrila da nin viɛla duma Naawuni sɔŋ ba Naawuni guli ka che yɛli viɛli Naawuni mali bɛ bukaata ti ba duma Naawuni niriba bɛ daa shia Naawuni niriba bɛ daa shia ka ti lahi niŋda addu'a tiri duma Naawuni na ba zaa ban tabiri Naawuni daa deeni duma Naawuni taba bɛ yɛla ti suhuri duma Naawuni har di zuɣu namba maa yɛla 0244 407451 ayi yɛla shɛli paɣa so zaŋ niɛma na sabu di paɣa Naawuni sabi laɣara sɔhima na yɛ min bimbila bɛ sa zaŋ niɛma tina di sa paɣa tina dalima ni bala duma Naawuni yɔ sam viɛlli chama yɛlima ti yɛn falim ma basira putin wa zaŋ niɛma kan paɣasa bɛ yaɣali di paɣa Naawuni sabi laɣara so bɛ zaŋ chinchina ni di bolo yuli kulikuli sina bɛ zaŋ na Naawuni sabi laɣara so zaŋ loŋ tim bɛ Yakubu ni di sɔhi addu'a ni bɔn niŋ ba ni bi zulo bi niɛma Naawuni yihili polo duma Naawuni yihili polo Naawuni chɛ ka niɛma maa yina Naawuni chɛ ka niɛma maa yina naam lana nyɛl ti pa taali Naawuni sɔŋ ti nam bɔɣu duma Naawuni yɛ mati suhigu alkhayri kam ti bɔra Naawuni tirti molo shɛli din bɛri ka yɛ zaŋ ti daadama zɔmiya Naawuni man sɔŋdi maa zɔmiya Naawuni bɔhima maŋa neen shɛli ni yɛ zaŋ ti ŋɔ n yili yɛ kpibiga ka bɛ yɛn zaŋli ti ma ni ti saa nyɛ ni yɛn kpiba shɛŋa shɛbi ni zaŋ na n ku ba niɛma n ku bali batalaayida kpalan karili ka a yɛri ni niɛma ka ti nyɛla neen kpiba neen kura hali shɛbi ni niɛma ni yi yaa niɛma hali ni paɣaba tɛfo bihi zaɣ kura so ka kurigi zaŋ paɣari wala fi sabilillahi la bala zɔmiya Naawuni ka din bɔŋɔ ka Naawuni bɔri maa a yi yɛn tirira yi tibo zaɣ viɛla nirga zaŋ zaɣ biɛni n mali tira zɔmiya Naawuni zuɣu di nyaanga ti daa bɔrila la niɛma shɛŋa bɛ di kana bɛ yɔlila buŋ yiŋa ba bi zuɣu ti yɛli bi zɔm Naawuni dabiɛm Naawuni deemi ti suhigu ta so n zaŋ niɛma na ni Naawuni daa tiba mi kala di duma Naawuni pam ba suɣulo Naawuni tahili shɛli na ti suhuri duma Naawuni ban zaa bɔri dɔɣi ka di gbuni ba Naawuni gbunigim ni tiba duma Naawuni niŋmi ti katari Naawuni deemi ti suhigu ربنا آتنا في الدنيا حسنة Naawuni mali mo bukata Naawuni pun bi Naawuni borse wo biro competition Naawuni chelo nam dafule mo na amia apa sa wala kalma do ama donc apa sa wala ko pare patent tempo de modi kala di kara yam tam ba ya bule dem pan ma to te ma yaanga dem pan ma Naawuni ga fara yin yamam da ya yumo da zo yin wun yama ni ba yin ban da ba asma kan ba zan balance ba jama wahabo 20 million mo de ti shishi ma de mambo da yi yam ba in ba zan pocketi zan ti to ma bihma de life bill ma ba zan yo zo 20 million bala Naawuni yo sam na ti Naawuni da ja sam le no ya ha de ba Naawuni ka ba Naawuni chelo tale de ba Naawuni chelo tale amir ko la Naawuni so mo na bo de ba Naawuni so mo na bo Naawuni so mo na bo apo gis na ya paso palma do ateti o competition wala Naawuni na fo Naawuni da be tan ke fo ka fa da la be to bo fo ne ka fa da la be tinya fo ne to sora do ata da fama na pa mo ala fe te ka shawon yarma ne mu hasaha to ambala wallahi ando te ka to wumna le so yini tajir le malatum tuma tembe arji akam sa hapone na yi telefone so bi akam pon tembe na yi telefone to social kam pon te da kana na wan te han telefone to kam te yentum ka ti ta na wan ta la kara pon ni te ko ja na pon na wan golte to social ti yentum ka ta aza wata kala pon na wan golte ni te tu to shele ni te ngale to asha ka ti ko aza na pon na wan ta ka tare ta pa me bala pon na so pa na mbo na chel badale na na mas wala ma pone na askan wala ma pone wal na fil al kana to ta kam dil are bas malaka ho ajida ka so na wasta kam zahala na wasta kam zahala mo kam yi shale na wata mo ran gabala mo kam shale na wata mo ran gabala ina so til malawal tasma blan yi ala na wata ni ba wala ba wala ala fe na wata ni wala ba wala ala fe la rashal na wali ndo daba na wata ma tar da kone nare yan bene na wata ate akhir kam ni mi de yan bene na wata tele subhana rabbika